احلى مسا عليكم ويومكم لذيذ. معاكم احمد بهجت جيمرز اند جنتلمان من قناه فرجني، والمزيد من لعبه الان ويك ريماسترد. ونستعرف مع بعض مسيره الان بعد ما وصلنا لمكان كده غريب في الغابه في بالليل، وهاجم عليه بعض الظلال وتمكنت ان اتغلب عليهم. المفروض ان اذهب لمكان ما هنشوفه دلوقتي في اللعبه، ولكن قبل ما نبدا بفكركم لو انتم اول مره تشوفوا الفيديو بتاعي حابب تدعمني، ممكن تنزل تشترك في القناه تحت وتعمل لايك في الفيديو، وتعليقاتكم ما تحرمونيش منها يا شباب. وانا استمتع بهذه اللعبه الجميله. وطبعا انا مش هنسى لعبه فار كراي 6، لعبه العظمه، بس انا طبعا الان ويك شداني جدا جدا جدا، وحابب ان انا استمر فيها برضو مع فار كراي 6. ودعمكم يا شباب بيشجعنا على الاستمرار، وهيبقى نستأنف ونلعب. ريتش ذا باث اباف. هو جابني هنا على طول اوتوماتيك يا جماعه. آه، طبعا انا كنت في المكان ده هجم عليا ناس غالبا عايزني اخش هنا. بيلتمور لوجينج كو، ده مكان قطع الاخشاب. اوكي، ما هذا؟ مانuscript بيج. ده الباب اتقفل، مش هينفع اخرج تاني؟ لا ينفع اخرج عادي. اوه الشوت جان، انا اتذكر ان انا خدت شوت جان. اوكي، انا تقريبا دخلت هنا يا جماعه لما كنت بحاول اهرب المره اللي فاتت. ايه ده؟ مش عايز يفتح ليه؟ افتح الباب، افتح الباب. وات ذا هيل؟ طب ممكن ننزل هنا؟ بص يا مزيكا الاكشن لسه شغاله يا جماعه، واضح لسه في حاجات لا المفروض اتغلب عليها. اوكي. ريتش ذا باث اباف، غالبا باث اباف هنا. ده موجود اهو. تعالى بقى. لازم اشيل من عليه الظل الاول وبعد كده اضربه بالنار. طبعا انا خلصت الرصاص اللي معايا في الشوت جان، ما لحقتش استمتع بيه. ريتش ذا باث اباف، غالبا هو ده. طب ده ريتشه ازاي؟ انا المفروض اشغل الجنريتور طبعا زي ما قال لي. اوكي. انا كده اوصله ما بين الاتنين صح؟ بس ونروح بقى نطلع هنا. مظبوط. كانت في سلم هنا يا جماعه على ما اتذكر. With all this forestry equipment around, there had to be something I could use to reach the top. اهو بيقول في اكيد حاجه تخليني اوصل للقمه. طبعا مش متاكد اذا كنت هكمل في ترجمه الفيديو ولا لا، بس انا يعني اعتبارا اني مش هكمل الترجمه او ما كملتهاش. اطلع فوق، اطلع فوق. لا، يلا الله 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 الله. هو ليه عمال يمشي بطريقه غريبه كده؟ ماشي، يلا. بس انا ده في بتاع هنا. طب تعالى بقى ناخد البتاع ده الاول. ترمس. معلش الفيديو اللي فات الفيديو اللي فات يا جماعه انا قلت بورنوس، هو المفروض مش بورنوس. البورنوس ده حاجه تانية خالص، هو ترمس. ترموستات يعني. ثيرمو ده بتاع القهوه. انا مش عارف ايه لغايه دلوقتي وظيفته في اللعبه يعني، بس اكيد هنستكشف دلوقتي وهنشوف. اقفز. ها، بس وصلنا للتوب اهو يا جماعه. طبعا اللايتس هي الاماكن اللي اقدر اعيش فيها بامان وسلام اذا كنت مت او اللايف بتاعتي قربت تخلص، فهو بيعالجني. كمان اهو تشيك بوينت. I reached. Well, I was just outside for a breath of fresh air, and what a night. I know most of you are probably in your beds by now, but if you're still up and around, take a moment. Step outside for a spell and breathe in deep. The weather is absolutely still. The sky is crystal clear. It's like the forest is quietly breathing along. هو في حاجه مفيده في الراديو ده يا جماعه؟ انا مش ملاحظ اللي هو مش مفيد قوي. في حاجه هنا. ده في اسهم مشاوره لي هنا اهو. في سهم تاني تقريبا. ما هذا؟ اوه، اوبن اوبن اوبن، افتح.
فلير جان. فلير جان ده مسدس بيضرب طلقات ضوء يا جماعه، فليرز. المفروض ارجع تاني بقى. Probably a rabbit. Well, sure. المفروض انا كده ماشي صح يعني. اوكي. ده طبعا كل دي At سكريبتات. first, I kept finding the pages as if by accident. The book I couldn't remember was either a terrible and true prophecy or an act of creation that had rewritten the world. I began to hunt the pages feverishly, for they held the answer to the mystery. With it, I could save myself. With it, I could save Alice. اوكي، المفروض الصفحات الربالية دي بطريقة ما بتخليني اقدر احمي نفسي، انقذ نفسي وانقذ اليس اللي هي مراتي المزة The التي gas ينظر اليها station was الجميع closer والعجائز. now, its light welcoming in the darkness. ده في واحد تاني اهو. ريلود ريلود. تعال، بيقول لك الجاس ستيشن قريبه يا جماعه. اجواء اللعبه خطيره، الجرافيك بتاعها كونفينينت. تعالى. اي يا ابن لذينه، يا واد لذينه. ابعد. ماشي. واضح ان مش في كاركتر واحد بس في القصه هو اللي عايز يموتني، ده في ناس كتير يعني. شكلي انا بموت كل الناس اللي عندي في القصص بتاعتي. اوبا بابا بابا بابا. ريلود ريلود ريلود. ايوه ابعد. تعال. اوكي. البطارية بتشحن من تلقاء نفسها ولا كأنها ببطء؟ اديني ده. معيش اي رصاص خالص. هو ليه الجو كده او الرؤية تخرب؟ ما ده بوس فايت ده ولا ايه؟ نكرم منه طيب. انا معيش رصاص. ابا ابا ابا، بتضربني بايه ده؟ انتوا كذا واحد. معيش ايمو، معيش اي حاجة. المفروض اجري. طب اهرب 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 اهرب. اهرب. كده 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 كده. اتحشرت. خرابي. اجري. اللايت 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 اللايت. مش هتعرف تجيلي هنا يا كلب. انا كده تمام صح؟ بس ما معكش اي طلقه خالص، كله خلص. طب انا المفروض اكمل في اي اتجاه كده. في سهم اصفر اهو. في سهم تاني. Eerie اديني. hand-painted graffiti was revealed by my flashlight. Someone had hidden a chest of supplies near it. حلو قوي المزيكا يا جماعه بتاعت اللعبه. هنا يمكن تطلعش ما يتسلقش. نفس المكان اللي انا كنت فيه.
1 2 3 يا الله انا ناقص. اجري. نموت بقى نموت. طب اكرم لنا ولا ايه؟ نموت اكرم لنا. دول طلعوا لي في حته انا المفروض اخش في البيت غالبا اقف ورا الباب. كده كده المفروض انا جيت هنا. Eerie hand-painted graffiti was revealed by my flashlight. Someone had hidden a chest of supplies near it. ده انا معاه مسدس اهو كويس والله. حلو في الريلود بتاع اللعبه يا جماعه اللي هو بيخليني ارجع بالمسدسات تاني. بيريلود معايا المسدس يعني بيخليه بيملاه. ايوه نجري بقى على الغرفه المغلقه. ايوه اجري اجري. يوز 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 يوز. ايه اللي بيحصل ده؟ ده بيعمل ايه طيب؟ تعال ناخد بس شويه مؤن وذخيره. ريلود ويبن. ايوه نختار دي 6 طلقات. ايه دي بقى؟ Science. It bestows immortality on those who advance it to elevate all of mankind. Newton, Einstein, Sagan, princes among men. But the price for such a legacy is steep indeed. In Night Springs. Tonight's episode, a quantum suicide. If our lives are already written, it would take a courageous man to change the script. Having called a press conference, Dr. Barclay Colvin is about to demonstrate that very courage. Ladies and gentlemen of the press, I am Dr. Barclay Colvin, and I'm glad so many of you could join me here at the Moorcock Institute. Tonight, I'm going to give a practical demonstration of the many worlds interpretation. As you can see, this is a loaded 9mm pistol. It shall be part of a thought experiment. And now, a real experiment, known as a quantum suicide. Did he say suicide? Is that a real gun? He's kidding, right? Please, stay calm. There is no risk. Observe what occurs when I place the weapon against my own forehead. Now, you might think this round is merely a dud. Not so. Observe the flower pot. And yet, I myself cannot be harmed with this gun. With each pull of the trigger, 2 new realities branch off. One in which the weapon didn't fire, and one where it did. With my machine here, I have ensured that this reality is always the former. I have bestowed upon myself quantum immortality. Under no circumstances can this gun kill me. So wait. What you're saying is that every time you pull the trigger, in another reality, you die? Yes, of course, but that's completely trivial. There's an infinite number of things that could happen at any moment, and they always do happen somewhere. The point is, this one thing did not happen here. ده سحب Insane, Colvin. Insane? Insane? Hey, was this thing supposed to be plugged in? I stumbled on it. You fools! Gaze upon quantum immortality.
غبي. Poor Dr. Colvin, felled by his own hubris or the ignorance of the masses. Perhaps he should have left the crate unopened, the decaying atom unobserved. Curiosity often kills the cat. Night Springs. يعني هو راجل اخترع جهاز المفروض اللي هو كان هيحطه في واقع تاني يخليه ما يتقتلش بمسدس، بس الجهاز طبعا واحد من اللي قاعدين شد الفيشه. فالراجل ايه راح فيها ماشي. الناس دي لسه بره؟ المفروض لا يعني، هو المفروض بس معرفش هم راحوا فين. بيك اب، يلا. انا معايا مسدس، معايا شوت جان عشان حد يطلع لي. انا كنت عشان اوصل جاز ستيشن يا جماعه سحقا يعني. بيك اب بيك اب بيك اب. انا سامع حد بيتكلم. الجو غريب يا جماعه، جو كوابيس وداخل. ايه ده ايه ده ايه ده؟ انا اتزنقت في ايه؟ ضربت اتنين بطلقه واحده. ريلود ريلود ريلود. ده انت سوبر مان يا ابن لذينه يا ابن لذينه. يا ده انا فديته بالصدفه ده يا جماعه. وده تاني بالصدفه ايه تقريبا. اوعى. انتوا كام واحد؟ ايه كل ده يا جماعه؟ ايه ده انتوا كتير ليه كده؟ اضرب. ريلود ريلود. فادي، انا فاديته والله اهو. ماشي. انسرت باتري، ايوه. انتوا جيش ولا ايه؟ انتوا جيش؟ ماشي ماشي اهو. اهرب بقى اهرب بقى. هو الظاهر في واحد فيهم يا جماعه ده لازم اضربه. هو ده. ماشي. باتري بسرعة بقى. لسه موجود لسه موجود لسه موجود. ايوه تعالى. موت بقى. ريلود. سيرت باتري. موت بقى. بيموتش ليه ده يا جماعه؟ في ايه ده؟ ايه ده؟ Stucky's body vanished, leaving behind only a lifetime of nightmares to come, assuming I'd reached the lights of the gas station alive. انا هرجع للحاجه التانية دي، الحاجات اللي كانت على الارض. جايز الاقي حاجه لسه ممكن لما ايوه بدل اللي انا ضيعته ده كله. طبعا شوت جان خلاص، ودي فيها كتير. اوكي. المفروض ازود الانفنتوري بتاعتي اكبرها شويه.
هنا كان ده منور. ايوه ده المفروض اضربه. ايوه يوز. محطة البنزين ولا لا؟ المفروض انزل هنا. في حاجة هنا؟ طيب محطة بنزين اهي. يا ساتر، انت محطة I يعني علاء. recognized the parade float I had seen in Bright Falls when I first arrived with Alice. هو شاف الشيء ده لما كان مع أليس. After the insanity I had just experienced in the darkness, the lights of the gas station felt comforting. At least for a moment, the sane world reasserted itself. طيب The Deer Fest had been 2 weeks away when we arrived. If the day count on the banner was right, I was missing a whole week between the night we got here and now. هو بيتكلم حاجة عن السباق الغزلان او فيستيفال، مش سباق الفيستيفال، الاحتفال بتاع الغزلان. انا ما ركزتش قوي بصراحة هو قال لي دلوقتي، I بس had يعني to هو get غالبا. inside the gas station to find a phone to call for help. طيب لازم نشوف المحطة من جوه اذا كان فيها تليفون. بس مين اللي هيهلب يعني في الظروف الخرائية دي؟ اخش منين؟ من هنا؟ ريست روم. نخشها منين دي؟ واضح انها فاضية اساسا يعني. طب ايه، نضرب طلقة كده على الباب مثلا؟ ولا حاجة. من هنا The garage Baker's was a Farm. mess. It looked like someone had trashed the place, or that there'd been some kind of fight. المكان وضعه مزري. All right. I'll keep writing. Outside, there's only darkness. Outside the cabin, outside the story, there's only darkness. I can feel her presence in the dark. Just now, I could smell her perfume in the room. I'll reach her. I'll fix it up. I'll bring her back. The story will come true. If I stop, she's lost. I don't believe this. It'd been me on the TV, talking crazy. Was I losing my mind? هو واضح ان هو كان في ظروف ما هنا في التلفزيون، شاف نفسه مصر يكتب عشان ينقذ أليس بشكل ما. غالبا هو هيوصل لهذا الوضع. تليفون اهو. Bright Falls Sheriff Station. ده فعلا في حياة عادي يعني. Oh, thank God, Sheriff. Sheriff Sarah Breaker, you are... I'm Alan Wake, but listen, I was in a car crash. My wife, Alice, she's missing. Calm down, Mr. Wake. We were staying in a cabin on the island, on Cauldron Lake. There's no island on Cauldron Lake, not since the big eruption in the 70s. اوف. Please, I can take you there, okay? You look like you've taken a pretty bad knock to the head. Are you okay? Listen, We'll figure this out. Please get in the car. We'll swing by the lake and then we'll go to the station, okay? Mr. Wake, have you seen Stucky, the guy who owns this place? I realized I couldn't tell her what had happened in the forest. She wouldn't have believed me. And then she wouldn't have helped me with Alice. مش لاقي الجزيرة ولا ايه؟ A candy-colored clown they call the Sandman tiptoes to my room every night, and just to sprinkle stardust and to whisper, go to sleep, everything is all right.
I close my eyes, then I drift away into the magic. لما يحط لك مزيكا رايقه كده في الوقت اللي انت فيه تنشن وعصبي وكنت بتلعب لعب رعب، دي من احلى الحاجات اللي بحبها بصراحه في الاخراج بتاع قصص الرعب. كده احنا خلصنا يا جماعه بحمد الله ايبيسود 1 اللي هو النايت مير، ونعمل سكيب ونشوف بقى الانترو بتاع ايبيسود 2. او انا ممكن اوقف هنا عند ايبيسود 1 وابدا الفيديو اللي جاي ايبيسود 2. يا رب تكونوا استمتعتوا بالمشاهده يا شباب. كان معاكم احمد بهجت جيمرز اند جنتلمان، واشوفكم الفيديو اللي جاي ومع السلامه.